بشهيد والجنة على ولا شيء ذيك آية كيلو ترى المختال لا يحب كل مختال فخور مختال الخطال يوم أنا ذاك وجدته أو نسمس على وجوههم نسويها مخبر يوشن برابر حتى تعود كأطفائهم لك صرف شان بشي ترجو مخلص الأواش تمثل كتابا معناته محاط ومحرق ومخبر محرق صرف شان بصغير معنى بل شيء وقته شابتي وفي ما حضر تبارك وتعالى يعبد الله سبحانه وتعالى على الله الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول أقرأوهم لهم مقدرة وعلى نازل دي نو الله ده نزول ده قرآن ده قال منتخب دي وما يستطيع تلاوته كيلو كيلو شابتي على أي وحي الله على عشر الناس على أرض إذا جئنا كل يوم بشيء وجئنا على ولا شيء على فخش علينا إذا ما بيهم أخطبر هنا أو يا الشهادة على الأمة توتنا خفش إذا بقومت قويكم لماذا بيغمبر ده أمت خلاف قوي فخطباش أمت والمسيشة فقيمموا سعيدا طيبا فيوفوا الأرض وقال جابر الزمن كان الطواغيت التي يتحاكمون إليها أغا طواغيت جمل الطواغوت ده بطان تموي أو الذي مشران تموي من جاوريان ده بطان مشران أغيب تموي لتسبب الطغيان لقمراهين الشرك الكفر التي في سليم يولوه وجهانا فيه الطواغوت فأسكن فيه الطواغوت وفي كل حل واحد يبدل أغيب يختلف في سليك ولغيب شريعة خورة أغيب ولا شيء سليك ده أغيب ده أغيب زماني مليان ده طواغيت والبسيشة سبب المراهن وقال ده كاهنا نازل يقول الشيطان قال عمر الجبت السحر والطاغوت الشيطان ودي بوسط الشيطانات كده دوت وقال ايضا الجبت لسان حبش الشيطان في الطاغوت كاهن ده شابتي انا كزايشو تلازة الأسماء ورجعنا زايشوا عايشينا لقد من عائشة أسماء فسوال وقت واسنا إذا دينا ما نريد ناخذ أسماء زايشوا وذا تيمم فوق فارق ما زايشوا أو ما في خذوا شيء كذا عايشين الوشيء وهلكت من عائشة فهذا السؤال والدعاء والدعاء يجب أن نسأل الله على وجود يشرع على وجود يا وجود يا وزوء وبدأ وبدأ tapi Tuhan na bisa berdiri atau na balik Cinawa. Paswalau wahum ala ghairi zuhin fa'anzalallahu at-tayammum. Paswalau mana sokong kiri si bazi halku muskili atau kiri si o mana bokum ci irada da munzi ukra khode ke Allah par ayat tayammum nazil. Siapa? Zabil Amar surti badshahan atau qadi aliman. عالمان ولذا بالأمر بخلق ده دين ده أمور دين أحكامات ده ومن بعد عن جابر محمد عن الزبير عن عبد المسلم عن أبي الشبير عن جابر رضي الله عنه وعن رضي الله عنه ورسوله وجاء منهم الذي عن كان فراسة من عليه وعن النبي صلى الله عليه وسلم ما شاء شباب قال قول من أمر تعالى يؤمن عن الهدي وبما شجر بينه وبين أن عليه وأبنائه وأن مخرج جعل وأن أخذنا الله عز وجل وضع قاتل وبين رجل من أسال بشريك من حاله وقال شريك لا تتويل سنجستا شباب ما ويلك يا زبير فتي فسر دلستي محسا دريهم إن حكم إنه كان إن مخفض مستقل نبي إنه كان دي ابن عمتك نذكر يا ولد فيصل إذا حكمت له يا حكمت له لأن كان يا بقى نبي ها بين سافل ذن ولا جو كان ها ولا حتى ورثه في صريح الحكم حين أحفظ وجه وسكت الأنصاري ما في وده صريح حكم نوكر ولا حتى ورثه
فصریح حکم کې مخکې پورا حق وته نه ورکړ پټې وکړه اوس پورا حق دا چې پولو ته ورته وبل روایت کې راځي الجدا شابه دی دغه مخکې پراخي و چې د پټې وکړه پولو ته مرا سوال ته وپرې دا اعتماد په پیغمبر ایمان مطلب په اعتماد ایمان مقصد اعتماد دی او به اعتمادي په پیغمبر کفر دی ها فقولي فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين وإذا حدثنا محمد بن عبد الله بن حفص وحدثنا إبراهيم وسعد عن أبي عمر عن عائشة رضي الله عنهم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال تشفعه الذي قلنا به سوقي براس الصحت او تعارض تعقبل تنجي اللهم رفق الأعمال هذا يستوي زي مخكي كأنه خوية خيار وطمئلة وشو لا يختارون من وركي أو پیغمبران وصدقين وشهداء وصالحين وركي سبقتكم الله كيف كنا مدرسين دي بدأ كنا أطول خوصير الشكل او خير يورد بگزاركم كما شوية في الرجال في المنتا وكافين هذا التخرج بالسيرة فأنا خبر رمانا كنا الله لحج مسائل للعجل لذلك القلوب كنا تلنا في دعاءنا المسلمون والقلوب لا تحاجات نظرنا على يدور دعانا ربنا وربنا إنسانا وربنا خلنا الله تريبان الله رمان أنزلنا نزل في المفسرين سواء لنا خير وعقيد الختام وفي علم وعمل الله برحمتك يا رب